شكرا، السلام عليكم. الجمهور اللي كان عندك 3 شهور، اللي كان شحال كان نقولوا 40، 50 الف، 45 الف اللي كان يغني وفرحان وكان ينادي يوسف بوزيدي الله اكبر هكذا. هذا الجمهور يعطيه الصحة وكثر خيره، بصح اللي كان يطالب ماشي الجمهور. اسمح لي خويا، un groupe et c'est le même groupe اللي كانوا العام اللي فات، on gagne 5 matchs، 6 matchs consécutifs. عندهم حاجة derrière la tête ويجوا يريحوا في le même endroit وهما يبروفوكيو الناس، فهمتني؟ c'est pas الجمهور، الجمهور حاشاه تاع الحمراوه، لان العام اللي فات si ce n'était pas بوزيدي، les joueurs، la direction، الجمهور خاصه، c'est ce que j'ai fait des déclarations، كنا peut-être ما ننجحوش في المهمة تاعنا. الجمهور هذاك انا ساندني، وقف معايا، واليوم راك تقول لي.